كلنا عايزين نكون أحسن، نكون فعالين أكتر. في كتب بتدينا شوية أفكار، وفي كتب تانية لأ، دي بتقدم خريطة طريق كاملة خطوة بخطوة. والنهاردة هنتكلم عن واحدة من أشهر الخرايط دي، العادات السبع للناس الأكثر فعالين. الاقتباس ده يعني بيلخص كل حاجة. العادات هي القوة الخفية اللي يا إما بتزقنا لقدام يا إما بتشدنا لتحت، والإطار اللي هنتكلم عنه النهاردة هو اللي بيورينا بالظبط إزاي نخلي القوة دي تشتغل معانا مش ضدنا. طيب رحلتنا للفعالية هتكون عاملة إزاي؟ هنبدأ بإطار العمل، وبعدين الانتصار الشخصي والانتصار العام، وهنقفل بعادة التجديد، وفي الآخر نشوف إزاي ممكن نبني خريطة الطريق بتاعتنا. يلا بينا. تمام. أول حاجة محتاجين نفهمها هي الفكرة الكبيرة. الفاعلية الحقيقية مش إن الواحد يكون مستقل وخلاص، لأ، دي رحلة ليها 3 محطات. بنبدأ وإحنا معتمدين على غيرنا زي الطفل، بعدين بنوصل لمرحلة الاستقلال، دي مرحلة كويسة. لكن القمة، الهدف الأكبر هو الاعتماد المتبادل. يعني إيه؟ يعني نعرف نشتغل مع الناس ونعمل حاجة أكبر بكتير من اللي ممكن نعملها لوحدنا. ودلوقتي نبدأ أول فصل في الرحلة، الانتصار الشخصي. والفكرة هنا واضحة جدا وبديهية. قبل ما الواحد يفكر ينجح مع الناس لازم الأول ينجح مع نفسه. قبل ما تقود أي حد لازم تقود نفسك. دي مرحلة بناء الأساس اللي هيشيل كل حاجة بعد كده. والانتصار الشخصي ده بيتحقق من خلال 3 عادات أساسية. أولاً، كن مبادراً. ثانياً، ابدأ والنهاية في ذهنك. وأخيراً، ابدأ بالأهم قبل المهم. 3 خطوات بيبنوا على بعض. العادة الأولى، كن مبادرا. يعني الواحد هو اللي سايق مش راكب جنب السواق. والتشبيه هنا عبقري الصراحة. الشخص اللي بيرد الفعل بس عامل زي كنز صودا اترجت كويس، أي خبطة صغيرة تخليه ينفجر. أما بقى الشخص المبادر فده عامل زي إزازة المية، مهما ترجها لما تفتحها هتفضل هادية. هو اللي بيختار رد فعله. والفرق ده بيبان قوي في الكلام. يعني طريقة كلامنا بتفضح عقليتنا. في لغة رد الفعل، هحاول، أنا لازم أعمل كده، أنا أصلي طبعي كده. وفي لغة المبادرة، لا أنا هعمل، أنا بختار أعمل كده، خلينا نشوف إيه الاختيارات المتاحة. الفرق بين الجملتين دول هو الفرق بين الاستسلام والمسؤولية. نيجي للعادة التانية ودي عميقة قوي، ابدأ والنهاية في ذهنك. الكتاب هنا بيطلب مننا نعمل تجربة فكرية ممكن تكون صدمة شوية. تخيلوا إننا بنحضر جنازة، بس دي جنازتنا إحنا. إيه الكلام اللي نفسنا نسمعه بيتقال عننا؟ كأب أو أم، كصديق، كزميل؟ الإجابات على الأسئلة دي هي اللي بتحدد البوصلة بتاعتنا في الحياة. وده يوصلنا للسؤال الأهم، هل الأفعال اللي بنعملها كل يوم ماشية في نفس اتجاه الصورة النهائية دي؟ يعني هل إحنا مشغولين وخلاص ولا مشغولين في الحاجات الصح؟ هل بنطلع السلم الصح ولا حاطين السلم على الحيط الغلط وبنطلع وخلاص؟ طيب عرفنا وجهتنا، دلوقتي نيجي للتنفيذ مع العادة الثالثة، ابدأ بالأهم قبل المهم. كلنا عارفين الإحساس ده. اليوم كله يضيع في مكالمات طارئة، إيميلات مستعجلة، حاجات صوتها عالي، وفي آخر اليوم نكتشف إننا ما عملناش أي حاجة مهمة بجد. العادة دي هي اللي بتعلمنا إزاي نفرق بين الحاجات اللي بتسرح والحاجات اللي بتفرق. والمصفوفة دي بتلخص القصة كلها. أي مهمة في حياتنا بتقع في مربع من الأربعة دول. عندنا حاجات مهمة وعاجلة، دي الأزمات، وحاجات مش مهمة ومش عاجلة، ودي مضيعات الوقت. المشكلة بقى إن ناس كتير بتقضي وقتها في المربع الثالث، حاجات عاجلة بس مش مهمة، زي مقاطعات أو اجتماعات ملهاش لازمة. الناس الفعالة بجد بقى دول عايشين في المربع التاني، مربع التخطيط وبناء العلاقات ومنع المشاكل قبل ما تحصل أصلاً. ده مربع القيادة الشخصية. كده بالعادات الثلاثة الأولى الواحد بيحقق الانتصار الشخصي، بقى مستقل. ودلوقتي نقدر ننتقل للمرحلة اللي بعدها، الانتصار العام. لأن اللي قادر يسيطر على نفسه بقى جاهز إنه يبني علاقات ناجحة مع الناس اللي حواليه. وهنا بتيجي العادة الرابعة، فكر بعقلية الكل كسبان. كتير مننا اتربى على فكرة إن عشان حد يكسب لازم حد تاني يخسر. الحياة صراع. العقلية دي بتقول لأ، بتقول إن في دايما حل تالت، حل إبداعي يخلي كل الأطراف كسبانة. دي مش مثالية، دي عقلية الوفرة اللي بتدور على النجاح المشترك. العادة الخامسة بقى دي ممكن تكون أصعب واحدة فيهم، اسعى لتفهم أولاً ثم لتفهم. أغلبنا بيسمع عشان يرد، يعني طول ما الشخص التاني بيتكلم مخنا شغال بيحضر الرد، مش بنسمع عشان نفهم. العادة دي بتقول لأ، اهدى خالص، اسمع الأول بكل كيانك، حاول تفهم وجهة نظر اللي قدامك بعمق، كأنك شايف الدنيا من عينيه. بعد ما تفهمه بجد ساعتها بس يجي دورك عشان تتكلم. والغريب بقى في موضوع التواصل ده الأرقام بتاعته. بصوا كده، 7% بس من الرسالة اللي بتوصل للطرف التاني هي الكلمات. 7% بس. الباقي كله 93% عبارة عن نبرة الصوت ولغات الجسد. يعني لو الواحد بيسمع بالكلام بس
هو حرفيا فايته أكتر من 90% من الحوار. وكلنا بنقع في فخاخ الاستماع السيء دي. ساعات بنسرح أو بنتظاهر إننا بنسمع وإحنا مش هنا أصلاً، أو بننقي بس الحتة اللي تهمنا، أو بنركز على الكلمات ونتجاهل كل حاجة تانية، أو الأسوأ بنسمع بس عشان نلاقي فرصة نتكلم عن نفسنا. مجرد الوعي بالأساليب دي هو أول خطوة عشان نتجنبها. بعد ما فهمنا بعض نوصل للعادة السادسة، التكاتف أو السينرجي، ودي معناها إن 1 زائد 1 ممكن يساوي 3 أو 10 أو 100، الكل أكبر من مجموع أجزائه. المثال المشهور هنا هو سرب الوز اللي بيطير على شكل حرف V. الطريقة دي بتساعدهم يطيروا مسافة أبعد ب71% عن لو كل وزة طارت لوحدها. ده بالظبط اللي بيحصل لما بنحترم الاختلافات ونتعاون بجد عشان نوصل لحلول جديدة محدش فينا كان يقدر يوصل لها لوحده. وأخيراً وصلنا للعادة اللي بتربط كل ده ببعضه، العادة اللي بتضمن إن كل اللي فات ده يستمر، عادة التجديد. من غيرها كل العادات التانية هتضعف مع الوقت. دي البطارية اللي بتشحن النظام كله. العادة السابعة هي اشحذ المنشار، والحكاية المشهورة هنا عن حطاب عمال يقطع في شجرة ومنهك جدا ومش بيخلص، فواحد عدى عليه وقال له طب ما تاخد استراحة وتسن المنشار بتاعك، فرد عليه وهو بيقطع ما عنديش وقت، أنا مشغول بقطع الشجرة. كلنا ساعات بنبقى الحطاب ده، بنفضل نجري ونجري لغاية ما طاقتنا تخلص وبننسى نقف ونشحن. وشحذ المنشار ده مش مجرد راحة، لا، ده تجديد في 4 أبعاد أساسية: الجسد بالرياضة والأكل والنوم، العقل بالقراءة والتعلم، القلب ببناء العلاقات، والروح بالتأمل أو أي حاجة تدينا إحساس بالمعنى. ال4 دول عاملين زي 4 رجول لترابيزة، لو رجل واحدة بس تهملت الترابيزة كلها مش هتبقى متوازنة. تمام. بعد ما مشينا في الرحلة دي كلها خلونا نجمع كل الأجزاء دي مع بعض ونشوف الصورة الكاملة بتبني إزاي. فالطريق للفعالية واضح. الخطوة الأولى هي الانتصار الشخصي، ودي بتنقلنا من الاعتمادية للاستقلالية. الخطوة الثانية هي الانتصار العام، ودي بتنقلنا من الاستقلالية للاعتماد المتبادل. والخطوة الثالثة هي التجديد، ودي اللي بتحافظ على كل الانتصارات دي وتخليها مستدامة. نظام متكامل وعبقري. وفي النهاية بعد ما الخريطة بقت في إيدينا، السؤال مش إيه هي العادات، السؤال هو منين نبدأ؟ الخريطة واضحة، بس كل واحد فينا محتاج يختار أول حيطة هيبنيها. يا ترى إيه هي العادة الواحدة اللي لو الواحد ركز عليها دلوقتي هتعمل أكبر تغيير في حياته؟